الحمد لله اللهم اغفر لي ما استلنت ايال للفقير والضعيف والمسكين دل طلب والمغفرات والامتنان الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر والله اكبر الله اكبر والله اكبر قراش الله لا اله الا الله وحده كفر في البلدان صلى <صلحة> الله عليه وعلى اله واصحابه ما لمع ما لمع القمران وتعاقب الملوان الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله, الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد اما بعد فاعلموا ان يومكم يوم عيد الله عليكم وعليكم الإحسان ورجاء بين درجة والعفو والغفران الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وها

وریا و دو نہیں رت وان ویستی و جادی و کراتم اولو کو صرفا مکان روجی لا کو جی بدلہم صرفورت کو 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 اور بدل تو سارے شیطان کو محاسنا اوران فیارت دی او تھا کو شروع تھا کو شروع الله أكبر الله, خير. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان مبلغه وعدم احكامه من صدقه فكرهم والصلاه كتب قد كتبنا هذا في خطبة التي قبلنا بقيت المسألة فنذكرهم الآن الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه من شوال لا مبس يا بالدخل الثانية النبي صلى الله عليه وسلم يقبر بين أبواب الخطبة يكثر التكبير في الخطبة الحيدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح ما تزكى Kuwa da karu asmara peke iri kwaso na